السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة جايلكم بريفيو عن عجانة سمارت ال1000 واط بعد استخدام او بعد استعمال 3 سنين كاملين يا جماعة. حبايب قلبي اللي بيدخلوا بيسألوني العجانة عاملة معاكي ايه؟ العجانة بسم الله ما شاء الله جميلة جدا، وزي ما شايفين طبعا اهم شيء معايا الحفاظ عليها، بستخدمها وبمسحها وبحطها معايا في الكرتونة بتاعتها تاني يا جماعة، ما بسيبهاش بره. تمام. طبعا هقول محتويات العجانة تاني لحبيبات قلبي اللي هم اول مرة يشوفوا الفيديو. تمام. معايا العجانة بتاعتي عبارة عن ايه؟ طبعا العجانة زي ما قلت بموتور 1000 واط. تمام. سرعات 6 سرعات. تمام حبيب قلبي، 6 سرعات كده للعجانة بتاعتي. بنرفع معانا كده بسم الله الرحمن الرحيم. معايا الأسلحة بتاعة العجانة، ده سلاح العجن. تمام. ومعايا ديت قطعة، القطعة ديت متحركة مش ثابتة، دي بنستخدمها مع جميع الأسلحة. تمام. دي بتستخدم مع جميع الأسلحة مش مع سلاح، هي بتيجي بتبقى راكبة معايا. طبعا الكرتونة معايا بالشكل ده كده اهوت. بيبقى فيه كمان السلاح دوت بتاع الكريم شانتيه، بستخدمه في منتهى الجمال يا جماعة، حلو جدا. تمام. وهنقول كل سلاح بنستخدم له السرعة ايه المناسبة علشان نوصل يعني لأحسن أداء للموتور بتاعك. تمام. بنركب معانا السلاح بتاعنا بالشكل ده كده اهو مع جميع الأسلحة، بيتركب كده لأن طبعا ده بيمنع لي إن السوائل او العجين او اي حاجه توصل للمنطقه ديت كده، لان غلط طبعا ان هي توصل للمنطقه ديت، ممكن لا قدر الله تبوظ لي حاجه في التروس بتاعه العجينه. تمام. او الموتور. تمام. ومعايا كمان الكف بتاع العجانه دوت، ده بيستخدم يعني طبعا كل حاجه بتبقى مكتوبه هنا اهوت بنعرف لها الاداء بتاعها ازاي. وطبعا بنصحكم قبل اي استخدام ان تقرأوا الكتيب بتاعك كويس جدا علشان تعرفي كل سرعة بتستخدمينها ايه، وكمان مكتوب هنا اهوت في الحتة ديت كل حاجة. طبعا صحيح ده العجانة عبارة عن ايه؟ عن ستانلس ستيل مش ألمونيا. لحبيبات قلبي اللي سألوني كذا مرة قالوا لي العجانة نوعها ايه، استانلس ولا ألمونيا؟ طبعا استانلس 18/10، ما بيلزقش فيها المغناطيس وما بتطلعش اي ألوان خالص في العجانة. طبعا بنصحك انك تغسليها كويس جدا وبتنشفيها او بتسيبيها عادي جدا، بتصفي في المطبقية بتاعة تصفية المواعين، بتبقى بالشكل ده كده اهوت، وبتبقى حلوة جدا معاكي ما بيحصلهاش حاجة بالشكل ده. ومعايا كمان الغطا اللي هو بنحطه كده علشان يمنع لنا تطاير المواد السائلة، الدقيق او السكر او اي مكونات بنعملها، او لو بنعمل كريم شانتيه بيمنع لنا اي حاجة ان هي تبهدلك الدنيا. تمام. وطبعا زي ما قلنا هنا بسم الله طبعا شايفين قال اي حاجة. طبعا معايا العجانة بسم الله ما شاء الله ماسكة في الرخامة ازاي، ماسكة في الرخامة. تمام. بالشكل ده كده بتطلع مش بالسهل. تمام. شايفين من تحت العجانة في ايه من تحت؟ طبعا معايا في العجانة 6 قطع كاوتشوك بتضمن لك اداء مثالي جدا اثناء العجن، ما بتخليكيش العجانة تقعد تتحرك اثناء العجن ابدا. تمام. وفي تهوية من تحت بحيث ما الموتور بتاعك لا قدر الله ما يسخنش، في من هنا تهوية ومن الجنب كمان في تهوية من هنا. تمام. من هنا كده. تمام. فكل دي حاجات جميلة جدا للأمان بتاع العجان بتاعك. تمام حبيبة قلبي. وطبعا هنشوف كمان الحاجة اللي هي سهلة جدا ان انتي تقرأيها. طبعا لو نلاحظ ان العجان ما شاء الله مجرد ما بتمسك في الرخامة يعني بتثبت ثبات
عالي جدا، استحالة ان هي تتحرك جامد اثناء العمل. حبايبي هنشوف السرعة لكل سلاح من الاسلحة ديت. السرعة بتاعتنا هي عبارة عن ايه يا جماعة؟ تمام، معايا دلوقتي اللي هو سلاح بتاع الكريم شانتيه اللي هو ده كده اهو. تمام، دوت بستخدم اللي هو بستخدم له من 5 ل6. الليفل بتاعه السرعة بتاعته من 5 ل6. تمام، يعني من 5 ل6. تمام حبايب قلبي، من 5 ل6. ما بنعلم يعني بنوطيش عليه السرعة، لأن طبعا بيبقى محتاج سرعة عالية. تمام، يعني وطبعا بنستخدم البلاستيكة ديت، بنستخدمها مع السلاح وإحنا شغالين. تمام، من 5 ل6. السرعة اللي بعدها اللي هو للسلاح اللي هو الكف كده بالشكل ده كده، اللي هو الكف اللي هو ده كده. تمام، الكف اللي هو ده كده اهوت بنستخدم له من 3 ل4. الليفل من 3 ل4. تمام، كل حاجة كل سلاح وليه السرعة بتاعته يا جماعة. تمام، معايا كمان سلاح العجن اللي هو ده كده اهو، عشان لو هنعمل مخبوزات حاجات تقيلة يعني معجنات تقيلة، بنستخدم من 1 ل3. ما بنعليش الليفل بتاعها اكتر من 1 ل3. تمام، يعني منقولش نزود عشان نخلص نفسنا، لا طبعا غلط، انت كده بتهلكي الموتور بتاعك. ودلوقتي هنشغله ونشوفه مع بعض. وطبعا الفيشة بتاعته اهيت، الفيشة بتاعة العجان هي طولها كده حوالي متر كده، طولها متر او متر ونص يعني. تمام، ممكن بتجيبي وصلة علشان تشغلي العجان بتاعك زي ما انا عاملة كده. تمام، بنبدأ دلوقتي. بركب معايا، بسم الله الرحمن الرحيم. بركب معايا كده. طبعا اهم شيء تركبي معاكي الوعاء العجن بتاعك وبترفعي كده. تمام، وبتركبي السلاح اللي انتي عايزه تركبيه معاكي. يعني مثلا هنركب اللي هو المضرب. تمام، وهنبدأ نركبه. شايفين الحتة ديت كده؟ الحتة دي كده زي مسمار من هنا كده، زي مسمار من هنا كده. ثواني، زي مسمار من هنا كده، هنا كده مسمار، ده مسمار كده. تمام، بنركب عنده، بنجيب الحتة ديت كده كده وبنركبها ناحية المسمار. تمام، اهي كده العدلة بتاعته كده، شايفين ازاي؟ اهي كده. وبنبدأ ان احنا ندور كده العجينة بتاعتنا ثبتت في مكانها. تمام، بنبدأ ننزل كده وبنركب معايا الوصلة بتاعتي. بسم الله. طبعا انا بيبقى معايا وصلة طويلة بالشكل ده كده اهوت، بوصل فيها. بسم الله، بوصل معايا كده وابدأ اشغل معايا كده. ده هنا على الصفر. تمام، بنبدأ نشغل بسم الله على الواحد بالشكل ده كده. دي كده سرعة رقم 1. تمام، دي كده سرعة رقم 2. تمام، دي كده سرعة رقم 3. لاحظوا يا جماعة، دي كده رقم 4. تمام، دي رقم 5. دي رقم 6. تمام، والأخيرة طبعا لو نلاحظ ان العجينة بتاعتنا بتبقى ثابتة في مكانها، ما بتتحركش تماما من مكانها ابدا. بنستخدم العجين بتاعنا، بنتبع التعليمات، بيبقى الكتيب اللي في قلب الكرتونة بيجي معاها، او على الكرتونة نفسها
بيجيلنا الارشادات، يا ريت نقرا الارشادات كويس جدا علشان هي دي بتوجهنا للاستخدام السليم، وان احنا كمان لا قدر الله ما يحصلش حاجه للعجان بتاعنا ويبوظ. تمام. بعد ما بنستخدم العجانه بتاعتنا بنغسل القطع بتاعتنا بتاعت العجن ديت، بتتغسل كويس جدا، ودي بتتغسل ودي بتتغسل. وطبعا الجهاز بتاعنا ده بقماشه، وبنبدا ان احنا نمسحه. قماشه ممكن تكون مبلوله حاجه بسيطه جدا، بنبدا ان احنا نمسح معانا الجسم الخارجي فقط للعجان، تمام، علشان نحافظ عليه ونحافظ على نظافته. تمام. وبشيله في الكرتونه بتاعته، او بشيله في مكان ما يوصلهوش ميه او اتربه او اي حاجه عشان احافظ على العجانه بتاعتي. طبعا دلوقتي في من العجانات ديت يعني الواط بتاعها ان هو مثلا بقى ايه 1100 واط او 1200 واط، وفي اعلى كمان، بس ده اللي هو ال1000 واط. اول ما جبته ما كانش فيه اعلى من كده، بس جميل جدا معايا. طبعا سعة الحلة بتاعته اللي هي العجانة 5 لتر. تمام. الحلة بتاعته 5 لتر، بس احنا مش هنحط 5 لتر، لا طبعا احنا بنستخدم كيلو بس من الدقيق. تمام. ما بنستخدمش اكتر من كيلو من الدقيق مع باقي المكونات. تمام. علشان يديكي نتيجة ناجحة 100%. بس هو ما شاء الله في العجن جميل جدا، مريح جدا في العجن ما شاء الله، وانصحكم بيه. كل حبيبات قلبي اللي بيقولوا لي تنصحينا بيه انصحكم بيه ان شاء الله، هاتوه على بركه الله. جميل جدا. انا كنت جايباه كان ب1500، مش عارفه دلوقتي بصراحه وصل لكام، بس هو جميل جدا حقيقي. والماركه بتاعت سمارت مش ماركه مجهوله، لا معروفه. ويا ريت حبايبي لو في اي اسئله اسالوا، وانا ان شاء الله هرد عليكم بامر الله. اتمنى حبايبي لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك واشتراك وتشيروا الفيديو عشان غيركم يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.